في يوم من الأيام سمع سيدنا المسيح إنه صاحبه لعازر كان مريض. قال سيدنا المسيح: هذا المرض ما رح يقتل لعازر، ولكن من خلال هذا المرض رح يتمجد الله ويتمجد ابنه. وقرر سيدنا عيسى إنه يستنى يومين قبل ما يروح يزور لعازر. وبعد اليومين قال سيدنا المسيح لتلاميذه: خلينا نمشي، صديقنا لعازر نام وأنا لازم أروح عشان أصحيه. التلاميذ فكروا إنه لعازر نام نوم عادي، بس بعدين المسيح قالهم بوضوح: لعازر مات، وأنا مبسوط إنه ما كنت موجود معه، عشان اللي راح يصير راح يقوي إيمانكم. ولما وصل المسيح على القرية لقى إنه لعازر كان مدفون من 4 أيام، والبيت كان مليان ناس يلي جايين يعزوا خوات لعازر. ولما سمعت مرثا أخت لعازر إنه المسيح وصل، طلعت تقابله وقالت: يا معلم، لو كنت موجود هون ما كان مات أخوي، لأني متأكدة إنه الله بيعطيك كل ما تطلب. جاوبها المسيح: أخوك راح يقوم. مرثا قالت: أنا بعرف إنه راح يقوم في يوم القيامة. ولكن المسيح جاوبها: أنا هو القيامة والحياة، يلي بيآمن فيي حتى لو مات راح يحيا، ويلي بيآمن فيي ما راح يموت أبدا. أنت بتآمني بهذا الكلام؟ قالت: نعم بآمن، وبآمن أنه أنت المسيح ابن الله الحي يلي إجا على هاي الدنيا. رجعت مرثا للبيت وهمست في أذن مريم أختها إنه المسيح أجا وعم بيدور عليها. طلعت مريم تركض، والناس يلي شافوها فكروا إنها رايحة على القبر ولحقوها، لحد ما وصلت وارتمت عند رجلين سيدنا المسيح وقالت له نفس الكلام يلي قالته مرثا. ولما شاف المسيح مريم تبكي والناس معها عم تبكي، حزن كتير وبكى، وسأل عن مكان القبر يلي مدفون فيه لعازر. المسيح راح لقبر لعازر يلي كان عبارة عن مغارة وعليها حجر كبير. ولما سيدنا المسيح طلب من الناس يشيلوا الحجر، قالت له مرثا: هو مدفون من 4 أيام، أكيد بكون طلعت ريحته. جاوبها المسيح: مش أنا حكيت لك إنه إذا بتآمني راح تشوفي مجد الله؟ ولما زاحوا الحجر رفع سيدنا المسيح راسه وقال: يا أبوي، أنا بشكرك لأنك سمعتني، وأنا بعرف إنك أنت دايما بتسمعني، لكن أنا عم بقول هذا الكلام عشان الناس يلي حوالي، عشان يآمنوا إنه أنت اللي أرسلتني. وبعدها نادى المسيح بأعلى صوته: لعازر اخرج. فخرج لعازر وهو ملفوف بالكفن من راسه لكعب رجليه. واتطلع سيدنا المسيح للناس وحكى لهم: فكوا عنه الكفن واتركوه يروح. وفي هذا اليوم كتير ناس آمنت فيه. لما سيدنا المسيح عرف إنه لعازر مريض، ليش قرر إنه يستنى يومين قبل ما يروح ويشوفه؟ سيدنا المسيح قال: أنا هو القيامة والحياة، من آمن بي حتى لو مات رح يحيا، ومن آمن فيه ما رح يموت أبدا. بناء على هذا الكلام، مين هو الوحيد يلي عنده القدرة على إنه يحيا من الموت؟ سيدنا المسيح قال إنه هو القيامة، وبعدها أقام لعازر من الموت. كيف كان هذا الإعلان وهاي المعجزة إلهم دور
عشان يعمق معرفة التلاميذ والحاضرين بشخص سيدنا المسيح.